شكون هذو؟ شبيك؟ سي توفيق بعد اذنك عندنا اجتماع. عندنا اجتماع؟ اي. إيه بداو الاجتماع، شبيك تستنى فيا؟ تفضل. هاك كنت تلعب. نعم. هاك كنت تلعب. هاك كنت؟ لحظة بو، لحظة، خليها كنت يا بو. اجا هاك كنت، اجا. اقرب. علاش قلة المعروف وقلة الاحترام تقول لي هاك كنت؟ ما نقصدش سي توفيق. ما شنيا؟ ما نقصدش. قولك ما نقصدش سي توفيق. ما نقصدش سي توفيق. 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 صحيح، واخد تاني. تحرك، اجا قدام، ارجع. اعطي روحك كف. بالقوي. قول ايام ما حنا سي توفيق باش يقتلني. ايام ما حنا سي توفيق باش يقتلني. يا بابح يا بابح ذو قلبي لح. يا بابح يا بابح ذو قلبي لح. واختم. سامحنا سي توفيق. نعم؟ سامحنا سي توفيق. خدم معنا ذا زاد. اجي اجي اجي. وتفجع فيا وري سنيك انا وحصان. صدق. واخد هكاك sympathique sympathique. واخد تالي، واخد هكاك واخد هكاك. عاد انا اجتمعت بكم اليوم، حبيت نقول لكم بابا الله يرحمه توفى، وانا باش نعوضه ان شاء الله. ما هو في بالنا. ما هو في بالنا. انا نفضها منها، كنت تقول لي ما ايجي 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 تنوريك قلة الاحترام قلة المعروف. شد وذنيك هك، شد وذنيك هك، شد وذنيك. صحيح، واخد تالي، قال له ما يقصد سي توفيق في بالنا بالتغيير المبارك اللي صار في الشركة المبارك. والاخلاق. تسمعوا في اللغة ممدوح. ولدي هذا ممدوح. ولدي هذا ممدوح. صحيح، ها هو التربية والاخلاق. ما هو هكا ويعرف كيفاش يحكي، مش هكا كنت ودرا شنيا واحد. انتم جيتوا للدفينه نتاع بابا الله يرحمه وينعمه؟ اي كلها جات سي توفيق، قريتها بعيني كلها جات. اي مش الفايدة في جاو عاد، اما بكاو ولا ما بكاوش؟ هكا ولا بو. لهنا السؤال يطرح نفسه، بابا اللي لحم كتافكم من خيره، بابا اللي تعرف انت يا بو يعني علوش العيد، ال prime تاع علوش العيد، العيد الكبير، ال prime تاع العيد الصغير، ال prime تاع العيد الوسطاني. قلت لكم مانيش مصدقكم اللي بكيتوا انتم في ميتة بابا الله يرحمه. توا باش نشوف بعيني بكيتوا ولا. توا على اساس انا قاعد وجاني الخبر بابا توفى. باهي طلبوني الدار، الو بابا مات، بابا مات، هاي بابا مات، كيفاش بكيتوا وريني. اندب على سعدك، ابكي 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 ابكي. sympathique sympathique sympathique. اضرب روحك اضرب روحك. ابكي صحيح. الله يرحمك يا سي عبد الله، الله يرحمك يا سي عبد الله. بوس بابا بوس بابا بوس بابا يا سي عبد الله، بوس بابا بوس بابا. الله يرحمك يا سي. خماس خماس نخلص فيكم خماس. الله يرحمك يا سي عبد الله. صحيح. الله يرحمك يا سي. راني جاي يا بو، راني جاي. هذيك البلاد هذيك البلاد نحرقكم بالنار، نحرقكم بالنار. يا سي عبد الله الله يرحمك يا سي عبد الله، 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 الله يرحمك يا سي عبد الله. يزيو بلا بكاء، يزيو بلا بكاء، يزيو بلا بكاء. زعما شنو اللي صبيتوا عليكم انا ذاك؟ essence. برافو، اجابه صحيحه، ربحت معنا كعبه لوز مالح. اش نعمل زعما؟ اجي اجي ممدوح اجي. تو انت ولدي الباهي وتسمع كلامي في كل شيء ولا؟ انا كلي ليك سي توفيق. تفضل. كي نقول لك احرقهم تحرقهم؟ نحرقهم ونحرق روحي هكا، نحرق روحي. اما يهديك يا سي توفيق، راه هما محروقين من الداخل وضميرهم بيأنب فيهم. يرحم والديك يا سي توفيق. الله يرحم. اسكت. قلت لي محروقين من الداخل، انا نحب نحرقهم من برا. محروقين من الداخل ولا ضميركم يعني فيكم ولا محروقين من برا زاد. يعيشك يا سي توفيق. سايبهم ابو كيما قال ابو، اخرج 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 والله على خاطرك يا ابو، والله على خاطرك يا ابو. وسع بالك سي توفيق. فديت انا، قلقت يا ممدوح. توفيق اقتراح بسيط، تو انت في عنفوان شبابك، علاش الليلة ما تخرجش هكا تسهر شوية؟ نسهر شوية، قبر بابا مازال اخضر ويقول لي تسهر. لا لا سي توفيق حاشاك حاشاك، اما سهره خفيفة تبدل الجو. نكملوا الخدمة تو نبدلوا الجو. يقول لي شحال نحن خدمة مازال؟ بعد عندك سي توفيق عندنا deux entretiens تو، ندخلهم حالا. دخل حالا. يا اجا توفيق ما عندوش وقت يضيع. سي توفيق توا انت بنوتة عندك واحد من اصحابك هكا في المكتب يعجبك اكثر من الاخرين؟ لا. يا زي ياسمين تخبي على بابي. باهي بكش فما واحد يعجبني اكثر من الاخرين. وهو في باله؟ قلتي ليه ليه impossible. علاه impossible؟ بابي راني مازال صغيرة. صحيت انت بنية صغيرة وعاقلة. وانت بابي فما مرات تحب اكثر من الاخرين؟ لا. هكا بابي تخبي على ياسمين. فما امرأة معناتها أنا وياك عندنا نفس المشكل. كيفاش نفس المشكل؟ أنت صغيرة برشا وأنا كبير برشا. تيزي عاد بابي ماكش كبير برشا، أما يظهر عندك مشكلة واحدة أخرى. شنو هي المشكلة الأخرى؟ look ك ياسر قديم. اش معناتها look ك قديم؟ معناتها تلبس ياسر كالشايب. معناتها أنا مانيش شايب. ما نعرفش. قداش عمرك؟ 43. 43. 53. باه 53. 53 يسمى شايب ولا لا؟ 53 معناتها نداد انا وياك. ريت احنا قد اصحاب؟ سي جاونا كيف كيف. معناتها انا مانيش شايب، المسألة مسألة look. انا يظهر لي هكا. مالا نبدل ال look. عمي عباس. شبيك وردة؟ بيها شيء؟ وردة. نعم. تعرف اللي أنا عرست صغير برشا؟ لا الحقيقة ما في باليش. على خاطر كي يشوف الواحد عندي بنتي وبنت بنتي بنت بنتك ياسمين. الحصيلو اللي يشوف عائلتي كيفاش يمشي في ظنه اللي أنا كبير في العمر. صار أنت ماكش كبير في العمر؟ لا أنا مش كبير، عندي مشكلة أخرى. شنو هي المشكلة؟ المشكلة نتاع look، نلبس كيف الشياب. هذاك علاش ما نجمناش نقربوا لبعضنا بما فيه الكفاية. أصل أنت تو بدلت ال look. إيه شوية. عجبك ال look الجديد؟ هايل. حاجة ما صارتش. مالا نجمو؟ لا لا والله لا نجمو. برمشي سي عباس خاطر عندي برشا خدمة هنا تو. مادموزيل كيما في بالك احنا حاجتنا ب assistante. انت اش عندك في ال CV نتاعك؟ أنا خدمت 3 سنين assistante de direction dans un grand groupe d'étrangers. اش عاملة؟ عاملة anglais d'affaires. عاملة anglais d'affaires. وأنا عامل réservation باش نسهر الليلة. أنا سي توفيق مانيش تاع شي هذا. نعرف وأنا ذاك علاش قبلتك، خاطر ظاهرة تبارك الله عليك ماكش نتاع الشي هذا. انت تاع الشيء الاخر. sympathique.